اليوم ان شاء الله on va préparer ensemble les buns. Les buns c'est quoi? Les buns bon هو اسم امريكي c'est américain وهما les hamburgers. حنا نقولهم les hamburgers. Alors بسم الله نبداو ان شاء الله les ingrédients ديالنا. هنا اليوم ان شاء الله حندير pour 1 كيلو. عندنا 1 كيلو de farine. عندي 550 غرام تاع الماء 550 غرام تاع الماء. عندي 60 غرام هنايا تاع لو بور مواتي فوندو يعني 60 غرام. عندي لا بودر دو لي هنايا. عندي لحظه. عندي 2 مغارف كبار بيان سور. عندي هاديه باكي خميره لوفور شيميك. عندي هنا تانيك 2 مغارف ونص تاع لا لوفور بولونجير. الوغ انا 2 كويير سوب دو لوفور بولونجير. عندي هنا تانيك مغرفه كبيره تاع الملح. وجي اوسي هنايا 3 مغارف تاع لو سكر باسكو يجو حلوين يفو لو سكر. الوغ بسم الله كيما لا ديرنيير فوا قلت نبدا دابور لو ليكيد. الوغ عندي قلت 550 غرام تاع الماء. راكو تشوفوا هنا j'ai pas mis les œufs hein. Alors je commence toujours comme si je prépare un levain. عندي la levure boulangère ديالي. عندي لو باكي هدايا تاع الخميره تاعي. هنايا on va voir le contact. قلت لكم لا ديرنيير فوا في المطلق ولا في لابريوش هنايا لازم يكون لكم هذا هو الصح. هنا vous allez voir une belle pâte. هنا هاد لو كونتاكت تاع الخميره نزيدو لو سكر ديالنا. فوالا توجور attention قلنا au sel. Le sel c'est interdit. الوغ دوك هادوما نخلطوهم. دوك حبيت نقول لكم حاجه ان هنا حندير لو بور اليوم mais اللي ما عندهاش لو بور y a pas c'est-à-dire qu'il y a pas de souci on peut changer نديرو الزيت ديرو نص كاس تاع الزيت بصح لازم كي نخلطو هادوما نرموه لله باسكو انا لو بور ديالي ما حاش نرميه هنا كي تكون عندي لا بات واجده تشوفوا معايا ابري. دونك هنا بسم الله هنا كي وتواسالي نبدا جوست دوسمون mélanger le liquide dialé. Déjà, on a fait déjà cet appareil la dernière fois que la brioche. On s'attend rapidement. Faire une seconde, voilà. Le temps Là, j'ai pas préparé un levain. On va mettre directement. Donc, on a mis la poudre de lait dialé. اللحظه على بالكم اللي تعاون انا ما كاش نحيت الحليب نحيت لي زو درت في بلاصه درت لحظه مليحه اي لو بور. ودوكا كاسكو فا فير كي نخلطوها هذه الحاله كامل. je vais commencer à ajouter la farine. On a la farine là. نعمل بالعقل. هنا قلنا هنايا سي اون روسيت دان كيلو كومون دان كيلو تخرج لنا. تحبوهم صغار تحبوهم كبار هذيك سي ا فوتر شوا كومون فو شوازير لي بول ديالكم. نخلط شويه هكذا c'est plus rapide mais c'est pas la peine de dire un levain. On a d'autres recettes levain mais هذاك نحيتو je préfère plus rapide ونحطوه يخمرنا شويه bien sûr. alors ندير لا بات تاعي ونولي فوالا هنا انا غير بلا كويير طمو برك هكذايا et vous voyez انا حندير à la main ما درت والو او بيتران ولا اللي عندها بيتران c'est plus facile à faire mais هنايا c'est pas respect peut-être اللي ما عندهاش بيتران ولا c'est plus facile de faire. دوك انا كي درت هذاك الكوزمو تاعي لو سيل دوكا نرميه باسكو داب لي كلش. نرمي لو سيل ديالي et je termine هذيك لا فارين اللي قعدت لي نرميها كامل هكذايا.
ونطمها. فوالا هنا رميت كاع لا فارين ديالي. بسم الله. دوسمون هكذا برك من تحت للفوق، من تحت للفوق. هنا هكذايا. فوالا هكذا حتى نواسيو نحطو لاباط تاعنا تشرب كاع هذيك لا فارين تاعنا. هنا الماء عطيت لكم سوا سي 550 غرام. دو فاصون ما تلقاوه تما في السيت عندكم كيما موالفه. فوالا اللي كولونت ما تخافوهاش مليحه باسكو تجي يجو خفاف مي ولا باتانا. نعاود روحي الكوبات ديالي. واش بك نحيها اللي ما عندهاش كوبات ديري لها في الزيت على نبيل كيما حندير دوكا هكذايا باش بك تشوفوا. سي ما كاش لي كوبات نديري ديرها هكذا في الزيت باش بك يعاوني باش ما تلصقش يدي. انا درت يدي في الزيت ندير جوست كوم سا في بلاصه الكوبات هذاك. ها هي مانيفيك من بال بات. دوك انا نحيها لو سوربلو ديالي كامل. نعاود نحطها دوك هنايا بور انسيري هذاك نحطو داخل كامل لو سمو ديالنا لو بور. فوالا لا باتاي نحيت لها كاع هذاك السمو نحطها فوق وسمو ديالي. بون بيان سور جو سوبودر ان تي بو لا فارين. بسم الله. فوالا هاهي لا باتاي دوكا نزيد ان بو دو فارين. فوالا وزالي voir كيفاش حنواسي هنايا. هنا قلت نديرو هكذايا فتحوها كامل. تحب تكون عنده une belle texture de brioche ولا وسمو سي لو بور. ما نديروش بزاف مي كوميم on aura une belle texture داخل ميم لو بان تاعنا. الوغ هنا نعاود ان بو دو فارين هنايا. هاي لاباط تاعي نعاود ان بو دو فارين متكتروش جوست ان تي بو هكذا باش برك نواسي الزبده ديالي نخدمها. نروحو غير هكذايا جوست كوم سا. فوالا راكو تشوفو هذيا تاع الزبده نورمال. نزيدو لا فارين ندخلو كامل هذاك لو بور تاعي. درت هكذايا هكذا. نزيد تاني قطعه هكذا الكوس تاعنا تا كيبدا يدخل لنا تاع كاع. نزيدو تاني كبات فارين. الفو با تخافو الزبده هذيك تقولوا تخرج ليه ولا تري نورمال. وهنا نبداو نخطبو نبداو نخبطو. الوغ كي نخبطو لاباط هذه ديجا سي ان اسوسينيك لاباط كي نخبطوها هكذاك ما عندها هادوك لي شامبينيون تاعنا اللي راهم تما تاع لا لوبور ديجا راهم يخمروا توجور هكذا. قعدنا شويه سايي نزيدو خطره. هذا كاع تاع لو بور نورمال. كاين لا فارين نحطو نزيدو كاع هكذايا. فوالا نخبطوها هكذايا برك ونحطوها. نزيد شويه هنا. فوالا
نديرو هكذا. نعاود نجيب هذا الوسيلنا نعاود لهاد لاكور هادي هكذا ونعاود نقطبها نخبطها كاع هكذا. هاي ندخل لو بور تاعي و ميم طون نزيد خلي قلت لا فارغ غير واش نسحقو بال هنا راكم تشوفوا معايا تلصق دوكا دخلتها كامل. نزيد عاود هكذايا اي لاباط تاعنا هاي بيضه شابه. عندنا هنا اون بيل بات فوالا كيفاش راكم تشوفوا فيها بيضه البري. شوفوا لا تكستور تاعها توجور شوفوا شحال كيفاش عامله با فريمون مول معناتها تجيكم يابسه. نحط شويه هنايا جوز بودر اي نفد لابا ديالي نخليها تخمر شويه. نتوما واش ديروا اشعلوا الكوشه ديالكم طفوا عليها وخلوها تخمر. Moi je vais mettre un torchon ونعاودو نفاسيو ونعملو. Je vais préparer une crème, voilà une crème barbecue. في place la mayonnaise, j'ai préféré ندير la crème هذه la crème petit هذا petit suisse تاعنا هذايا. alors ندير une boîte من هذه حندير 3 حبات توم اون بليس معدنوس نميكسيهم بيان سور بالسمود تاعنا. وانتوما كيما تحبوا ديروا لو سال ديروا à votre choix. هاهي لاباط تاعنا خمرت لنا ما شاء الله. لاباط تاعي خليتها اوفري ماشي تقولوا زعما اوفري ما تخمرناش شو كونت تخمرنا بصح البوس دوسمون ماشي كيما تحطوه في الفوق. لو طون جي بريباري كامل كاع هذاك لا بلون لا كريم تو سا. الوغ خليتها بعقلنا هنايا ندير جو فلور ان بو دو فارين بسم الله. فوالا لاباط ديالي نزيد شويه هنايا بالحبيبو. فوالا بيان سور كيما قلت لا ديرنيير فوا جو ديغاز لا بات توجور لازم نديرو هادية. on a la pâte elle a toujours des gaz. alors je vais la dégazer كامل هنايا نقطع قطع هنايا نوريلكم كيفاش نواسي. بون نديرو هكايا نكملو من بعد ندير بول كيفاش. فوالا تحبوهم كبار تحبوهم صغار على بالكم بلي صغار يخطروا بون طاطو شويه برك. الوغ نديرو هكذا هكذا ونديرو لو كونس بالبولاج. بالبولاج الوغ لا مان تاعنا نواسو غير هكذايا يدي هكذايا فوالا هكذا. هنا عندنا اون بيل بات هنا كما قلت لكم شوفوا لا تكستور تاعها فوالا. ونحطوهم يخمروا بشويه اون فا لي غونفوري ان شاء الله. فوالا نديرو الماء دوسمون برك. ها هو الجنجلان ديالي قلنا لك الماء نديروه دوسمون برك. il faut badigeonner avec un peu d'eau. نحطو هادوما نواسو شويه قلت غير بالعقل. فوالا نكمل السنيوه تاعي دوك جوي لي فاصوني لامبرغر ديالي كما راكم تشوفوا. هنايا عندنا هريسه عندنا لا كريم ديالنا اللي وجدتها كامل اي فوالا البيطاج تاعنا هنايا لي سكالوب تاعنا كلش. دونك كيما حبيتو اي جيسبر كو يعجبكم واللي عجباتو لي ريسيت تاع زفيره نوبلي با دير جيم. ميرسي بوكو و اون فا لا بروشين ان شاء الله.